عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام، كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله يا رب تكونوا بخير. رجعنا لكم اليوم فيديو جديد من لعبة تعليم قيادة السيارات. وعندنا اليوم سيارة الشرطة، هي سيارة بوليس. يلا نشوف هاي اللعبة. يلا هاي مرحلة رقم 2. ضبط السماعات. تمام. بدنا نحط السيارة مكانها. تمام، من هون على اليسار. لا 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 لا، نرجع شوي لورا، نرجع نمشي لقدام. على مهل. نستنى لحتى هي تروح تماما. شي حلو. من هون على اليسار ندير بالنا طبعا. لازم ما نصيب ولا شي. حلو، نجرب ننزل شوي، معلش ناخذ هيك لقطة. شي حلو جدا صراحة، لعبة خيالية. لا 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 لا، لا. كنا رحنا فيها. يلا المستوى اللي بعده. نستنى نستنى شوي معلش. حلو تماما، بالمكان الصح 100%. يلا المستوى اللي بعده. كأنه صار الشغلة برجوع. Wow my God. يلا معلش معلش معلش، يلا نرجع. يلا ننزل شوي شوي، ندير بالنا. تمام، يلا نعدي شوي شوي معلش. ايوه كده، يلا قربنا نوصل. لا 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 لا، ايش الزعل؟ يلا نستنى شوي بس لحتى هي تنزل. تمام، وهي لحتى تطلع. يلا نمشي نمشي. تمام، okay. حلو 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 حلو، يا عيني عليك. يلا نمشي. تماما، okay. امشي يا ولي يا ولي يا ولي، اطلعي. معي السيارة خربانة. ندير بالنا، ما معنا وقت، عفوا يعني ما ضل عنا مراحل كثير. تمام، كنا رحنا فين؟ نرجع شوي لورا، نرجع نمشي لقدام بس على مهل. أهم شي ندير بالنا. يلا نمشي على اليسار، على اليسار، على اليسار، على اليسار. أيوة استنى لحتى هاي تطلع وتنزل. تمام طلعت ونزلت. نهرب بسرعة، عدي ونستنى هاي زاد بعد. لك روح عطية انهزم تماما. تمام، وهيك بنهي فيديو اليوم. أهم شي إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس، ووضع لايك للفيديو لنستمر معكم إن شاء الله فيديوهات جديدة وألعاب جديدة وحصرية إن شاء الله.